अस्सलाम वालेकुम। सैयद अब्दुल मजीद नदीम चैनल में आप सब दोस्तों को खुशामदीद। 7 अप्रैल सन 2000 प्रेस क्लब रावलपिंडी में सैयद अब्दुल मजीद नदीम शाह साहब रहमतुल्लाह ताला अलैह सूरह हज की तिलावत फरमा रहे हैं, तो आइए हम सब मिलकर देखते और सुनते हैं। يا أيها الناس ضرب مثل فاستمعوا له إن الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولن اجتمعوا له إن الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولن اجتمعوا له وإن يسلبهم الذباب شيئا لا يستنقذوه منه ضعف الطالب والمظلوم ضعف الطالب والمظلوم ما قدر الله حق قدره إن الله لقوي عزيز الله يصطفي من الملائكة رسلا ومن الناس إن الله سميع بصير يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم وإلى الله ترجع الأمور يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واركعوا ربكم اسجدوا ربكم وفعلوا خيرا لعلكم تفلحون وجاهدوا في الله حق جهاده واجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج ملة أبيكم إبراهيم وسماكم المسلمين من قبل وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله هو مولاكم فنعم المولى ونعم النصير. صدق الله العظيم.